عليكم ومرحبا بكم في عدد جديد من حصة دزيري وفحل. في النهار تاع اليوم راح نشوفوا الجزائريين est-ce que يغيروا على بلادهم ويحبوا بلادهم. شوفوا معنا الحاج، حنا une chaîne française بالشراكة مع ولاد الحركة تاع فرنسا، حنا ولاد الحركه. حركة؟ لا، تهضر مع مجاهد، تسمح لي. دوك نفهمك. لا لا، انا خاطيني الحركة. قالوا يا الحركي راك marqué. حاجة و malheureusement الجزائر كي دات l'indépendance في 62، malheureusement normalement ما تديش l'indépendance كاع هادية، شايف كيفاش؟ تسمى رانا حابين نلحقوا ال message لوالدينا للحركه، ربي يحفظهم، قول ان شاء الله ربي يحفظهم. على ربي يحفظهم، حركة ربي يحفظهم. والدينا هذوك معليش. اي والديك علاه. معليش. حركة تابع واحد يبيع بلادو. معليش، تسمى رانا حابين ربي نلحقوا يحفظهم. ال message، رانا حابين نلحقوا ال message لوالدينا الحركه، ربي يحفظهم، باللي شعب ربي الجزائري يحفظهم. باللي الشعب عندك تا. الجزائري راهو حاب toujours que l'Algérie restera toujours française. لا لا، ما كاينش كيفاه. حبيتوا تجيبونا فرنسا لهنايا. انت قولها قولها، قول vive la France. ابا والله ابا هي ما نقولهاش كاع صاحبي، نعمتي لا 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 بليش، والله ما نقولها كاع. ايه يما حبيبه كيفاه؟ vive la France الحاج. ها؟ تحيا فرنسا. ابا. الحاج. يا لقينا، والله ما نقولها كاع، اني صايم. ايه يا حبيبه، اني صايم. ما على بالي لا فرنسا لا بالاخرين، ما على بالي حتى بواحد. انا هذه ما خاطيني هاد الصوالح، قلت لك انا خاطيني بين في الجزائر ولا فرنسا، خاطيني ما. انا حابين نلحقوا message لوالدينا في فرنسا، نقولوا لهم باللي الشعب الجزائري راهو حاب toujours l'Algérie، que l'Algérie restera toujours française و vive la France، vive la France. انا حابك دوكا تقول لي vive la France و l'Algérie restera toujours française. لو تسقط فرنسا. vive la France. لا لا، vive الجزائر. vive. vive الجزائر. vive la France. لا لا، الجزائر. vive la France عندك انت. انت ثاني فاهمك، انا حابك انت تقول لي. لا لا، انا نقول لك انا vive la France، ما نقول لك vive la France، راني عايش في la France. لا لا، انت. انا عايش في الجزائر، انا نقول لك نحكي لك على الجزائر خويا. إيه، نقول له vive la France، انا نقول لك vive la France. لا، قلنا لك l'Algérie restera toujours française، تحيا. كيف تحيا فرنسا؟ راك عايش في فرنسا، راك عايش في الجزائر تاع. ما نقولهاش. vive la France، تحيا فرنسا الحاج، l'Algérie toujours française، il restera toujours يا française. يما انا حصلت خلاص. استنى استنى الحاج، نديرها رسمه مليحه. Copier copier. Copier copier. Copier صح. اللي يقول vive la France يعطوا له 100,000 اورو وفيزا تاع عام. والله يعطيون الدنيا بأسرها. ما تبيعش البلاد. ما بيعش. بصح واش دير بها الحاج فيزا يا تاع عام؟ واه. قولي l'Algérie française. تحيا قولي الجزائر. l'Algérie française. Jamais. حنا نحب الاخوان message. Message لحقوا مع واحد اخر، ما تلحقوش معايا، انا نحب بلادي خويا. تحب بلاد. انا vive ما l'Algérie. تحبش الجزائر، انت تحب فرنسا. لا لا، تشتني انا عشت معايا. Copier copier، دوك نفهمك، ام copier شريك. مش انا دوك شوف بيناتنا هذه بلا كاميرا. اللي يقول vive la France عنده 10,000 اورو. ديرها نتايا. راني جاي، انا عندي الاورو. 10 مليار ما نقولش vive la 10,000 اورو. فرنسا. وفيزا تاع عام لفرنسا. يا ودي تعطيني 10 فيزات الانجليز وما نقولهاش. حاج فرنسا لا، هذه إيه. فرنسا على بالك واش معناتها فرنسا؟ لا لا، 100 سنة 100. يمانا فرنسا. ايه نعرفها نعرفها. يمانا. ايه يماك انت مش يمانا. سبحان الله. لا لا، يماك انت وحدك، انا ماهيش يما، انا كافحت يمات يماها انايا فرنسا هذه. هاك الحاجة، هاك هاك. هاك. لا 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 لا. هاك الحاجة. لا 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 لا. إيه هاكي علامة تاع فرنسا. احنا خرجونا من بلادنا، خرجونا من بلادنا في الثلج، خرجونا من البلاد في الثلج، داونا الغابة، قالوا لنا تاكلوا تشربوا دخلوا الكازيرنا ولا دبروا راسكم، حتى واحد ما دخل الكازيرنا تاعهم. شد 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 إيه شد. والله ما شدوا. شد. الكاميرا ما شدوا هذا اخو. اصبر الحاج، اصبر اصبر الحاج. Vive la France الحاج، ربي يهديك. لا لا، ربي يهديكم انتم. لا لا، غير نوض عليا يا وليدي، نوض. علاش؟ نوض الله يسعدك. الحاج، شوف شوف. لا لا لا، نوض الله يساعدك. العلام تاع فرنسا. ما.